Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. D'abord, je vais très bien. Là, la صراحة ما عليكم. La semaine dernière, la vidéo, elle a le commerce d'achat et revente des voitures. Mais cette fois-ci, j'en ai une vidéo un peu spéciale de dropshipping et l'e-commerce, Shopify aussi. Donc c'est Facebook Ads. شحال من واحد سولني أمير كيفاش كنديروا فيسبوك ادز، كيفاش غادي نخدموا فيه، كومون كريي ان كونت بوبليسيتير ايتترا. هادشي كامل غادي نجاوبوا عليه في هاد لا فيديو. غتكون شي شويه طويله باسكو غيكون توتوريال expliqué en détail mais ماشي بزاف باسكو كاين شي حوايج دي نوسيون اللي خاصكم تعرفوهم خاصنا فريمون نديتايوهم في une vidéo complète. في هاد لا فيديو اش غادي نشوفوا c'est quoi un compte publicitaire, c'est quoi une campagne publicitaire, c'est quoi des adsets, c'est quoi les ads, c'est quoi un pixel, c'est quoi l'ads manager. هادشي كامل غادي نشوفوه en détail et on va en plus créer une campagne publicitaire ensemble. Donc غنوريكم كيفاش تكريو بوبليسيتي بالعربيه كاملين. غنمشيو ان برودوي من علي اكسبريس وغنحطوه فيسبوك وغنقادو السيبلاج اونصومبل وغتشوفوا داكشي ايطاب باغ ايطاب غتفهموا وغتخرجوا ناضيين. على بركه الله نمشيو ليكرون نشوفوا هادشي كامل. يلا passer à la pratique. غنمشيو للفيسبوك ديالكم عادي ترونكيل. غنمشيو لهاد لا بتيت فلاش اون ا دروات الفوق على اليمين تبارك عليها غيبان لكم هنايا بيزنس ماناجر. غدير فوار بلوس غادي يعطيكم لي بيزنس ماناجر اللي نتوما مكريين ديجا. دونك بالنسبه اللي ما عندوش غنوريكم ليطاب انا ديجا كاين عندي. نتوما غتمشيو ديرو سي تري سامبل. غدير كومون كريي ان كونت بيزنس ماناجر. غتمشي تكتبها في جوجل فوالا بام غتعطيك بروميير ليان سور فيسبوك. غتجي لهنايا غدير اكسيدي على بيزنس فيسبوك وغيوريك كيفاش درت كريي. دونك سي تري سامبل الدراري. غنديرو هادشي اونصومبل. دونك فوالا غادي نختارو واحد من ديالنا. غنمشيو مثلا هذا. دونك فوالا دونك حتى اللي ما عندوش باج هنا غادي يعطيك تكريي لوبسيون ديال تكريي اون باج ajouter un compte publicitaire ou ajouter des personnes هادي اللي بغيتي تدخل معاك des admins في le compte publicitaire ديالك. دونك لا باج غنخليكم نتوما تكريوها سي تري سامبل. دونك ما غنديروهاش دابا. حنا اللي كيهمنا هو ajouter un compte publicitaire. غتبرك عليها. دونك سوا تيكون ديجا عندك ان كونت بوبليسيتير ديجا مكريي مع شي باج اخرى وغتبغي تليي في هاد لاباج هادي. سوا tu vas demander l'accès داك لو كونت بوبليسيتير اللي ديجا عندك سوا tu vas créer un nouveau. حنا في لو كا ديالنا ولو كا ديالكم ما كتعرفوش هادشي. دونك اول مره غديروه vous allez créer un nouveau compte publicitaire. دونك غتجي لهنايا غدير créer un compte publicitaire. فوالا غتسميه مثلا كتبيع انت سي با ليغينز ديال البنات غدير له ليغينز ادز مانجر ولا بيزنس اكونت. غتختار الفيزو اورير ديالك لا دوفيز. انا غندير لورو بويسكو ساكن اون اوروب. نديرو سويفون. غادي نختار لو كونت اللي باغي لي مع هذيك لاباج كريي. دونك هنايا غنأجوتيني انا غنعطي راسي نجيري لي كومبان اي جيري لو كونت بوبليسيتير. فوالا ندير افيكتي بو ترافاي. هاد النمرة الفلانية a été créée et ajoutée à ce compte business manager. Remarque, pour utiliser ce compte publicitaire, vous devez sélectionner un moyen de paiement. Si vous devez en configurer un nouveau, rendez-vous dans la section moyen de paiement et ajoutez un moyen de paiement à votre entreprise. On a déjà dit كتدخل غير النيميرو de la carte bancaire ديالك. Donc les informations اللي فيها et المهم c'est très simple ديك l'étape بصراحة. Voilà, fermé. Donc voilà. Donc d'abord on a créé un compte publicitaire. Là عقلتو هنايا في الأول كتعندنا 0 compte publicitaire et 0 personne اللي كتجيريه. دونك هي ولات عندنا ان كونت بوبليسيتير et une personne اللي كانت اللي هي اللي دخلت انا ديال امير الرمال. دونك غنبرك عليها ندخلها اي فوالا. دونك ها هو لو كونت بوبليسيتير ديالنا كنا سميناه ليغينز بيزنس اكاونت. ها هو كاين هنايا. دونك من بعد ما كريينا لو كونت بوبليسيتير ديالنا في لو بيزنس اكاونت وزدنا لي مويان دو بايمون ديالنا غتقول لي علاش كيصلح لنا هادشي كامل. دونك غادي يصلح لنا بور كريي اون كومباني بوبليسيتير. شنو هي اون كومباني بوبليسيتير؟ غادي تشوفوا دابا لو شيما اونصومبل. غادي نفصل لكم ايتاب باغ ايتاب.
دونك لا ستركتور ديال لا كومباني بوبليسيتير هي هذه كتقسم تقريبا حتى هاد المراحل. لا كومباني هي الكبيره. دونك اشنا هي دونك لا كومباني علاش غتصلح لنا هاد لا كومباني؟ واش نجيبو دي لايك، واش نجيبو دي كومونتير، واش نجيبو ترافيك الويب سايت ديالنا، واش فوالا نديرو بروموسيون ديال ان سيرفيس ديال ان برودوي ايتترا. هذه هي. دونك هاد لا كومباني فيها اللي كنسميوهم دي زات سيت. هاد لي زاسيت شنو هما لي سونتر دانتيري. غادي نسيبليو مثلا الناس اللي انتريسي بار لا كويزين، بار لو جارديناج، بار لو سبور ايتترا، كيل بيي، لاج ديالو ما بين 18 24 سنه ايتترا. هادو هما لي زاد سيت. كاين في الاخر اللي كنسميهم لي زاد. لي زاد شنو هما دوك لي بوست بوبليسيتير اللي غتستعملوا سوا اون فوتو سوا اون فيديو شي حاجه بحال هكا. هذه هي لا ستركتور ديال لا كومباني بوبليسيتير. جات فيسبوك اسيدي قالت لك غادي نعاودوا هاد لا ستركتور ديال لا كومباني بوبليسيتير كامله. مي شنو غادي تبدل فيها ابارتير دو موا د فيفريي؟ غادي تبدلوا بزاف ديال الحوايج مي غادي يكونوا لصالحنا. نلقاو لا ميور استراتيجي و لو ميور سيبلاج باش نلقاو دوك الناس اللي انتريسي بلو برودوي ديالنا او بلو سيرفيس ديالنا. دونك غادي نفسر لكم هادشي كيفاش ولا. عاوتاني ندوزو ليكرون نقدم لكم لو سي بي او كومباني بادجيت اوبتيمايزيشن. سي بي او كان ديجا كاين مي كنتي كتكوشي واحد لا بتيت كولون وكتقول كتخلي بين الفيسبوك هو اوبتيميزي لو سيبلاج ديالك، سينو كدير انت داكشي اللي بغيتي. مي دابا غادي يكون اوبليغاتوار بور تو الموند ا بارتير دو فيفريي. دونك اجي نفسر لكم سي بي او شنو. هنايا كتشوفوا معايا في هذا لو شيما هذا لا ستركتور اللي كاينه حاليا without سي بي او. دونك لا كومباني بوبليسيتير هي هذه فيها لي زاسيت كيما فسرت لكم اسيت 1 اسيت 2 اند اسيت 3. ملي كتكري لي زاسيت ديالك كل وحده كتحط فيها مثلا ان بودجي ديال 10 دولار 10 دولار 10 دولار. انا علاش كنديروا هادشي؟ باش كنتيستيو لا ميور لو ميور سيبلاج او لا ميور استراتيجي اللي من بعد غادي نحطوا فيها لو بودجي دو كومونيكاسيون كامل. دونك هنايا كنشوفوا الريزولتا. الاسيت الاول عطاتنا مثلا 30%، الاسيت الثاني عطاتنا مثلا 50% مزيان، المهم هذاك هو احسن واحد. الاسيت الثالث عطانا 2 بار. توتال كونفرشن هو 10. شوفوا دابا ويد سي بي او دونك لو ميم كونسيبت غير في لي زاسيت. هنا ما غتحطش لو بيدجي دو كومونيكاسيون ديالك، ما غتحطوش في الاسيت ديريكتومون، مي غتحطو في لا كومباني. غتحط 30 دولار ديالك هنايا اي الالغوريثم ديال فيسبوك غادي يعطي بلوس دو بودجي بور لو سيبلاج كي بيرفورم لو بلوس. دونك شنو كيدير هنايا؟ ملي كيشوف مثلا الادسيت هو احسن واحد خدام كيمشي كيعطيه البودجي اكثر من الاخرين اي كنحصلوا على ان توتال دو كونفرسيون اكثر من لو موديل اللي كنستعملوه حاليا. دونك او ليو ما دير انت لو سويفي راسك وبقى تفيق بالليل وتشوف الادس ديالك فين وصلات، غنزيد لها 2 يورو من هنا نقص لها من هنا ونزيد لهادي من هنا، لو روبوت يدير كلشي بلاصتك. دونك دابا غادي نوريكم لو كونت اد اكونت اوفيسيال ديالي في كنجيري واحد ستور شوبيفاي اللي لا سيبل ديالي هي لا فرون. كيبين لكم هنايا معايا لي كومباني بوبليسيتير اللي محلولين. دونك هادو هما لي اكتيف. هنايا كيبين لك اماونت سبنت، هادو هما الفلوس اللي خسرت تقريبا في لي بوبليسيتي ديالي تقريبا 2000 يورو من جوان حتى لدابا. هنايا فوالا شاك كومباني بوبليسيتير تيعطيك الاد ستوكار ديالها. دونك هنايا تيقول لك زعما شحال من واحد دخل لو سيت اي اختار في لو باني ديالو لو برودوي اللي غادي ياخذ. دونك فوالا غادي ندوزو مثلا دابا الاكونت اوفرفيو. دونك عندك هنايا لو ريتش يعني شحال من واحد وصلاتو لا بوبليسيتي اللي لونسيت. دونك 827000 بيرسون وصلاتو. دونك الاماونت سبنت اللي قلت لكم قبيله تقريبا 2000 يورو. لامبريسيون هي تقريبا شحال من مره تشافت تيكونوا فيها لي دوبلون، يعني شحال من مره طلعت لا بوب لواحد. اي لينك كليكس هي تقريبا شحال من واحد كليكا سور لو لين ديالي اللي دخلتو في لا بوب. دونك 17000 بيرسون اللي كليكات. دونك هنايا تيبين لنا ايج اند جندر. دونك فوالا وومن مان. دونك عندي تقريبا 55% ديال العيالات اي 44% ديال الرجال اللي كنتوشي. دونك لاج كنسيبلي لي بيرسون تقريبا اونتر 18 و 34 هما اللي كيشريو من عندي بزاف. هنايا تيبين لك فوقاش يكونوا الناس مكونيكتين النهار والساعه ملي كيدخلوا لو سيت ديالي اولا كيشوفوا لا بوب ديالي. هنايا تيبين لك اللوكيشن. دونك هنايا لا لوكاليزاسيون ديال لي بوب ديالك فين تيبانوا. انا مسيبلي غير فرنسا. لو بيكسل اون غرو هما دوك الناس اللي تكونوا ديجا دخلوا عندكم لو سيت ديالكم. حنا كنمشيو للفيسبوك تنقصوا فيه واحد لو بيكسل تيكون لي مع فيسبوك وتنقولوا له tu vas targeter
هادوك الناس اللي ديجا دخلوا عندنا علاش باسكو هادوك ديجا انتريسي بالبرودوي ديالنا دونك سي اون فالور سور بور لو سيت او لو نمشي نقلب على شي وحدين جداد كنمشي غير عندك الناس اللي ديجا سوا شراو من عندي سوا غيدخلوا داروا تشيك اوت وما شراوش سوا ديجا شراو و سون ساتيسفي دونك بور موا هادوك سي اون فالور سور هذا هو لو بيكسل هادشي علاش كيصلح دونك هنا لو بيكسل شنو كيبين ليا تيبين لي البيج فيو دونك فوالا كيعطيني هنايا هادو كاملين كيتسموا دي زيفينمون ايفنتس دونك كيعطيني هنايا الريتش ديالو هنايا 12.4 كي فيو كونتنت اد تو كارت هذا اد تو كارت هما الناس اللي فوالا كان كيشوف البرودوي ودار له اد تو كارت يعني انتريسي باش يشريه انيشيال تشيك اوت هما الناس اللي وصلوا للتشيك اوت باش يخلصوا وما خلصوش هادو مهمه الدراري هنا اد بيمنت انفو هما الناس اللي فوالا وصلوا حتى لابارتي ديال الخلاص ودخلوا لي زانفورماسيون ديال الكارت بيمون ديالهم اولا باي بال اولا كاع المسائل باش لي موين بيمون اللي نتوما زعما دايرينهم في السيت ديالكم البورتشيس هما الناس اللي فوالا اللي شراو من عندكم دونك دابا غادي ندوزو الادز ماناجر اللي نوريكم لي سيبلاج كو جي ديجا كريي اون اوتيليزون هاد لو بيكسل دونك غنختار واحد هكا بهازار شنو كنمشي نقول للفيسبوك تنقول له اسيدي غتمشي تسيبلي ليا دوك الناس اللي داروا اجو او باني اد تو كارت هو هذا بيكسل باني بوندون لي 180 جور اللي فاتوا فيسبوك تبارك الله عليه تلميذ مجتهد تيمشي يقلب على دوك الناس اللي مشاو داروا اد تو كارت لي 180 جور دونك تيعاونك بزاف الالغوريثم ديال هذا البيكسل هذا غنمشيو مثلا ناخذ ان اوتر اكزومبل نشوفوا شي واحد زوين ندوزو اللوك لايك هاد اللوك لايك تيعجبني بزاف علاش باسكو هنايا فيسبوك تيمشي يقلب على واحد لودونس اللي كتشبه لودونس اللي ديجا انت كتقلب عليها دونك تيعاونك يجيب لك دوطخ كليون اللي زوينه بزاف صراحه كتنفع بزاف دونك هاد لي زودونس كاملين كتشوف معنا اللي كريينا نقدروا نحتاجوهم في لي بروشين كومبان بوبليسيتير كنمشي كنكري لا كومبان وفي السيبلاج كنختار محتوى هذا اولا كندخلهم كاملين هانتوما كتشوفوا يمكن لي نكوشي هادو وكندخلهم كاملين في لا كومبان بوبليسيتير اللي بغيت دونك ديك الساعه على حساب لو سيبلاج ديالكم دونك دابا غادي نشوفوا الادز ماناجر باينه من سميتو سي لوي كي جير جيستيونير ديال لي بوبليسيتي ديالك دونك فوالا في 3 زونغلي لونغلي الاول هو دي كامبينز لونغلي الثاني فوالا تيبين كاع لي كومباين بوبليسيتير اللي عندك عقلوا على الشيما اللي كنا شفنا في الاول دونك غادي بالتدريج لا بروميير ايتاب كامبينز دوزيام اونغلي ادسيتس ادسيتس هو السيبلاج دخلوا في عقلكم فوق ما تسمعوا ادسيتس هو السيبلاج دونك هذه باينه دونك هذا السيبلاج لي زاسيت ديالي كاملين لي سيبلاج ديالي كاملين اختاريت هنايا الادس دونك الادس كنا قلنا هما لي كرياسيون دونك سوا لي فوتو سوا لي فيديو ايتترا اللي كديروا دونك ها هما لي كريا ديالي هنا غتشوفوا فيهم اوف دونك هادو ما خدمونيش بزاف دونك حيدتهم بقيت مخلي لي زات بلوتو كي اون بيرفورمي دونك غادي نرجعوا لي كومباين هنايا غنوريكم واحد بلان مهم دونك هادو كاملين اي سون توجور اكتيف هنا تيبان لك لي سوا اوف سوا اكتيف انا عندي كاملين اكتيف دونك هنايا لو بودجي دونك هنايا بور رامني شي واحد اللي غادي يشري من عنده يعني اون كونفيرسيون ديال لاشا تنخسر عليه 1.25 باغ جور هادي الغي تارغيتين هادي كان ديجا خدمات ليا وعاود طلقت في الاي كوميرس كاين دو تيب دو كومباني كاين الغي تارغيتين اي لا كونفيرسيون الغي تارغيتين هو اللي كنستعمل داك البيكسل اللي فسرت لكم قبيلات دونك تا تارغيتي داك خونا اللي ديجا دخل عندي السيت اللي ديجا شرا ديجا كان انتريسي اما لا كونفيرسيون اللي هو نجيب الناس يشريو من عندي نوريكم هنايا ان اكزومبل دونك هنايا في لا كومباين غي تارغيتين دونك فوالا كندير الي اكتيف هنا كيبين لك بان اكتيف ولا با اكتيف هنايا كيجيك كيوريك لو بودجي اللي كتخسر عليه ديلي باش تجيب ان اشا في لو سيت ديالك دونك 1.25 في النهار كتخسر هنايا الوغ غادي نمشيو الريتش دونك شحال كتوصل من واحد 372 بيرسون لي زامبريسيون شحال مره كتطلع ديك لا بوب ديالك 606 فوا هنايا لو كوست بور ريزولت دونك باش كتجيب ان اشا كيتقام عليك في البودجي بوبليسيتير ديالك 1.37 نعاود ندوز ان اوتر اكزومبل نكملو شي اخر دونك هنا في الكونفيرسيون دونك شوف هنايا كتكون غاليه من الغي تارغيتينغ باش تعرف كو داك لو بيكسل تيعاونك بزاف دونك داك السيد اللي ديجا دخل عندك في لو سيت وشرا تيكون عندك بلو فافوريزي باش يعاود يشري من عندك باسكو ديجا عارفك ملي كتمشي اون اوتر اودينس كتكون شويه ديفيسيل وكتخلص عليها اكثر دونك هنايا شحال خسرت في في التوتال فوالا هنايا تيبين لك شحال من واحد كليكا على لو ليان
هنايا شحال من واحد دخل لو ويب سايت اشرا. دونك هنايا في التوتال ملي بديت لو ستور ديالي شوبيفاي دونك جاتني 157 كوموند اي منها 8000 كليك سور لو لين غير من فيسبوك اد لان عندي دوطخ لوفي اللي خدام عليهم. دابا غادي ندوزو لاد سيت اللي هما اللي قلنا غير تسمع اد سيت تفكر السيبلاج. دونك فوالا كتشوف هنايا 18 34 فوالا المهم السيبلاج اللي داير انايا. دونك هادو اللي كيبان لك هنايا في لورنينغ عاد طلقتهم كنتيستيهم. دونك هنايا الالغوريثم تيتعلم و تيعرف واش هاد لو سيبلاج هذا غادي يخدم او لا. هادي هنايا لورنين ليميت دونك هنايا راه سالات تعلم وهادي اللي اكتيف هنايا دونك هذا راه ديجا مطلوقين. دونك لو بيدجي هنايا كيما فسرت لكم قبيله شحال كيطيح لي ريزولطا لو ريتش لي امبرسيون كوست بور ريزولت هادشي كامل الدراري خصكم تقيدوه وتعقلوا عليه. دونك تعرفوا شنو كتعني هاد كوست بور ريزولت لي امبرسيون ديجا فسرناهم مازال غادي نفسروهم ان شاء الله من بعد. دونك الاماونت سبنت الاندز فوقاش سالا. دونك فوالا غادي ندوزو الادز هما لي كريا ديالكم. دونك هنا تيبان لكم داكشي كامل لي كرياسيون ديالنا كاملين. دونك هنايا هادو لي اوف ما مطلوقينش مسدودين ما خدمولياش. هادو اللي مخليهم هنايا مطلوقين هما اللي خدامين ليا اللي طالقهم حاليا في الادز. غنمشيو هنايا للفوق بيزنس ماناجر غتبركو على جيستيونير دو بوبليسيتي. فوالا دونك هنا غتبان لكم لي كومبا بوبليسيتير اللي ديجا نتوما دايرينهم. سي نورمالمون غيبان لكم والو هادشي في الاول غدير كريي. دونك هنايا غادي يقول لك سي كوا لوبجيكتيف دو لا كومباني. فوالا شوازيسي فوتر اوبجيكتيف. دونك بيسكو حنا عندنا ان سيت اي كوميرس ولا ان ستور شوبيفاي دونك كيما قلت لكم قبيلات لوبجيكتيف ديالنا هو لا كونفيرسيون. دونك اللي غيدخل عندك لا بيب تيخصو يشري هذا هو لوبجيكتيف ديالنا. دونك كاين دوطخ اوبجيكتيف بيان سور لو ترافيك ايتترا نوتوريتي دو لا مارك مي هادشي ما تيهمناش حنا تيخصنا لا كونفيرسيون. دونك كتبارك على كونفيرسيون ابخي تيعطيك دوطخ اوبسيون غتسمي لو نون دو لا كومباني ديالك حيدي نتيا. فوالا غنسميها كونفيرسيون نديرها en majuscule conversion. Donc هنا كيعطيك دو شوا دونك سوا créer un test par répartition غتخليه ديزاكتيفي سوا اوبتيميزاسيون دو بودجي دو لا كومباني. دونك هذا هو لو سي بي او اللي درنا عليه قبيله. دونك هذا حاليا دابا كيعطيك لو شوا دو ديزاكتيفي و اكتيفي مي ا بارتير دو فيفري كيما قلت لكم غادي يكون اوبليغاتوار غادي يكون هو اللي كنخدموا به دونك البودجي دو لا كومباني. دونك عندك دو شوا سوا بودجي كوتيديان سوا جلوبال. حنا غنخليو كوتيديان. دونك هنا غادي تجي حنا دابا انا باش كنخدم ديما كندير 3 سيبلاج دونك هما 3 اد سيت. دونك في الاول ملي يلاه كنبغي نلونسي ان نوفو برودوي كنتيستيه دونك ما كنحطش فيه فلوس بزاف. دونك كندير 5 اورو في شاك سيبلاج. دونك لو توتال ديالهم 5 في 3 هي 15. دونك غنجي هنايا غندير 15 اورو. دونك فوالا غندير كونتينيي. فوالا دونك ها هو لو بيكسل اللي درنا عليه قبيلات تيخرج لك. دونك سوا المهم حنا لو بيكسل اون با لو كريي مانتونون. دونك هنايا ا غوش تيبان لكم داك لو شيما اللي وريتكم قبيلات. دونك عندكم الكومباين هي الاولى الكومباني عندكم لي زاد سيت لو سيبلاج اي هنايا عندكم لا بوبليسيتي لي كرياسيون هما لي زاد. فوالا دونك هادشي كامل اللي غنديرو هنايا في هاد الجهه هادي تيبان لكم في هاد الجهه. دونك هنايا ملي كيعطيك في هاد الاودينس بيرسوناليزي نورمالمون ما تيخرج لنا والو. ملي كنا في لو كونط الاخر اولا كنا في شي كونط ديجا عامر غادي يعطيك داك لي بيكسل اولا اللوك لايك اللي كنت وريتكم قبيلات تيكونوا ديجا اونغيستري. مي بيسكو لو كونط هنايا خاوي ما فيه والو دونك ما يعطيني حتى شي اقتراح. فوالا دونك غندوزو لو ليو هنايا غنشوفو فوالا. دونك غنختارو مثلا فرنسا. دونك لاج اقل على هذه كتشوفوها فيها هنايا لا طاي دودينس غادي تبقى غادي وكتصغر. دونك لاج اون فا فير موديفي غادي ننزلو مثلا 18.35 فوالا. دونك هي كانت 38 مليون هي رجعت 19 مليون بيرسون. دونك جونغ الوغ حنا درنا غنبيعو ليغينز دونك غنديرو فام هي غتبدل ولا 9 مليون. دونك غادي كتصغر كل ما صغار تكون ما مزيان. المهم خاصها تكون في هاد لاباغ خضراء وتبقى غادي تقرب للحمراء. سيبلاج افونسي
هنايا غادي نشوفوا دوك لي سونتر دانتيري. دونك مثلا هادشي ديال ليغينز غنشوفوا هاد الناس ولا هاد البنات هادو ولا العيالات هادو اللي غنسيبليوهم شنو تيكون انتريسيهم، شنو اللي كيجمع بيناتهم. دونك غادي تكون مثلا فاشن غتزيدها، غدير مثلا نقلبوا على سبورت وير، عطانيش فوالا سبورت وير غتزيدها. غدير مثلا دي مارك معروفين في هادشي ديال شي با هادشي ديال السبور، جيم شارك. شوف واش عطاني شي حاجه ما كاينش. نديرو مثلا السميات ديال لي زونتربريز كبار بحال دابا نايك، فوالا نايك. ندير اديداس. Je n'ai pas compris ta demande. اسكتي نكتب ليغينز عطاني شي حاجه. وي هاهي عطاتني ليغين، فوالا. دونك كتبقى غادي. دونك ديما تشوف تقلب على سونتر دانتيري اللي غيتكون يجمعوا هاد لاصيبل هادي ديالك، المهم تكثر منه. دونك نتوما حاولوا ديروا لو ماكسيموم اللي تدخلوهم في سونتر دانتيري، كل ما كثرتو كل ما كتقربوا من ديك لاصيبل ديالكم، فوالا. دونك اي ابري كما فسرت لكم حنا غندير نورمالمون غادي نديرو 3 7 مي دابا غنوريكم غير واحد. ديك الساعات غنبقاو لو سيبلاج غنفرقوهم عليهم 3، فهمتيني، باش في الاخر غنختاروا لو ميور سيبلاج. دونك مي دابا غنديرو غير بالزربه باش نوريكم كومون سا سباس. دونك غتجي هنايا لا لونغ. دونك هنا بويسكو غادي نبيعو فرنسا غادي نختارو فرونسي فرانس، فوالا سي تو. كونيكسيون دونك هنا يمكن لك تختار مني غتكونيكتا. دونك بيرسون كي ايم فوتر باج، امي دو بيرسون كي ايم فوتر باج، ابليكاسيون اكسيتيرا. دونك غتختار هنايا لو شوا اللي يمثل لكم. دونك صافي غتجي هنايا غدير اونجستري سيت اودينس باش المره الجايه تقدر تلقاها. غتسميها اد سيت 1، كدير اونجستري اي موراها كدير كونتينيي. دونك هنا تعطيك لاباج فيسبوك اللي غدوز فيها لا بوب، لاباج انستغرام اللي كتكون لي معاها حتى هي. دونك واش تعرفوا لي بوب راه كيدوزو فيسبوك اي انستغرام اون ميم طون، فهمتوني. دونك هذا لافونتاج اللي ولا منين فيسبوك سيرس انستغرام. دونك هنا غتختار لو فورما. دونك عندك هنا 3 فورما، دونك كاروسيل، ايماج، فيديو اونيك ولا كوليكسيون. انا غندير ايماج فيديو بلو سامبل واللي كتخدم زعما بزاف، فوالا. دونك فوالا حنا ديجا خسريت هنا من علي اكسبريس لو برودوي اللي غادي نبيع هو ليغينز. دونك غادي نجي لهنايا فوالا غادي نختار 3 فوتو هنا لتحت غادي يكونوا. دونك غناخذ مثلا حدا اللي زوينه فيهم بزاف، ناخذ مثلا هادي غندير اونجستري ليماج بيرو، فوالا. غادي نرجع للاصا فين كنت، غندير اجوتي اون ايماج. ابخي يمكن لكم تقادوها في فوتوشوب ايتترا، مي دابا انا كنوريكم داكشي رابيدمون. هنا غدير لو تكست شي با انا. دونك غدير سولد موان 50%. Après les textes, faut bien les préparer. Bah, mais faut vraiment bien préparer le texte. Voilà, c'est quelque chose qui accroche ou غتجبد تلفت الانتباه ديال المشاهد، فهمتيني. دونك دير مثلا 50 بياس ولا شي با كوا ديسپونيبل ان تروك دو جون، فهمتيني. المهم غتكملوا ما ندخلوش في الديتاي بزاف. تيتر فوالا leggings de meilleure qualité ou je sais pas quoi. Moi mettre une description là-dessus parce qu'on vraiment déroule l'étude là-dessus. ما نديروش بحال هكا. نعطيكم un exemple. Donc le site web هنايا غدير مثلا السيت ويب ديالك www.leggingsfrance.fr. voilà. هضره ما كاينش هاد لو سيت، فوالا. call to action كيعطيك هنايا شنو لي زوبسيون اللي عندك. دونك سي سوا بروفيتي دو لوفر، اوبتينير ان دوفي، اوبتينير لي زورير ايتترا. دونك حنا غنديرو اشتي، فوالا. دونك هنايا كيفاش غتبان لكم لا بوب. لو تيتر هو اللي تيكون هنايا لو سيت ديالك، هنايا لا ديسكريبسيون، فوالا. هنايا لو بوطون كول تو اكشن هو اشتي، فوالا.
دونك داكشي ديال البيكسل ايتترا تنشوفوه من بعد اون ديتاي كدير كونتينيي. Donc d'abord, vous avez créé votre première publicité. Normalement Facebook تيعطيو الوقت باش ياكتيفي لا بوبليسيتي بحال اللي كيدير واحد لو بتي كونترول الا كانت ما كانتش مخالفه للقانون ولا كنتي كدير ان برودوي اللي من ما خاصوش يدار اللي خاصو يدير له اشهار فوالا. ابري كتطلع لك واحد النوتيف كتقول لك كوم كوا سوا لا بوب الي ريفوزي سوا الي اكتيف. دونك ديك الساعات كتلقى في لو فيد ديالك في لاباج كتبان لك كوم كوا الي اكتيف اي سي تو. ديك الساعات كتساي ان شاء الله يجيوك دي زاشا. فوالا هذا هو فيسبوك ادز اللي تيخلع بنادم حنا شفناه اونصومبل. دونك سي با ان تروك كومبليكي تي خاصها غير غير تكون عندك الكاله تعطي شويه الوقت اي تفهم سورتو دوك لي مو تكنيك اللي كنت قلت لكم هذوك فريمون شدوا ورقه وستيلو قيدوا من عندك امبريسيون سي بي ار سي بي ام ايتترا داكشي كامل خاصك تفهمو باش تبقى عاقل عليه وغادي يفيدكم. حاجه اخرى لونجلي فرونسي خاصكم فريمون ترينو عليهم لان ما كتلقاش ان كونتوني اون اراب في هادشي ديال فيسبوك ادز دونك خاصكم ترينو فيه شي شويه. دونك فوالا نيزيتي با دو ريجوندر لا كوميونيتي ديال اي كوميرس sur le groupe Telegram. غتلقاو لو لين في لا بوات دو ديسكريبسيون. كنشكر الناس كاملين تقيدوا فيه فريمون كاينين ناس زوينين تيبارطاجيو دي زاستوس دي كونساي ايتترا لي ستوريز. صراحه هو لقيت شي ناس افونسي في لو دروب شيبينغ في لي كوميرس اي كانوا شي الناس ديبيوتون واحد اخرين اللي دخلوا معنا. دونك فوالا اللي عنده دي كيسيون اللي باغي يبارطاجي شي حاجه معنا دي زاسوس ايتترا يدخل لو جروب لتحت في تيليجرام. مرحبا بكم. دونك نيزيتي با دو مو فولوي سور انستغرام لا بغيتو تهضروا معايا الا كان عندكم دي كيسيون كنجاوب كلشي سور يوتيوب. دونك خلي لي كومونتير ديالكم بغيتو نهضروا على شي سوجي جديد en ce qui concerne هادشي ديال شوبيفاي لي كوميرس دروب شيبينغ خليو لي اقتراحات ديالكم في لي كومونتير وغنشوف ان شاء الله لا بروشين فيديو نهضروا عليهم. اي فوالا ما نطولش عليكم نشوفكم لا فيديو بروشين. ما تنساوش لايك وابوني بالنسبه للجداد. تشاو.